أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. चौथी मंजिल बरोज जुमेरात। الحزب الرابع في يوم الخميس। اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لك رداء وله جزاء ولحقه أداء وأعطه الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود الذي وعدته واجزه عنا ما هو أهله واجزه أفضل ما جازيت نبيا عن قومه ورسولا عن أمته. وصل على جميع إخوانه من النبيين والصالحين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل فضائل صلواتك وشرائف زكواتك ونوامي بركاتك وأواطف رأفتك ورحمتك وتحيتك وفضائل آلائك على محمد سيد المرسلين ورسول رب العالمين قائد الخير وفاته البر ونبي الرحمة وسيد الأمة. اللهم ابعثه مقاما محمودا تزلف به قربه وتقره عينه يغبطه به الأولون والآخرون. اللهم أعطه الفضل والفضيلة والشرف والوسيلة والدرجة الرفيعة والمنزلة الشامخة. اللهم أعط محمدا الوسيلة وبلغه مأموله واجعله أول شافع وأول مشفع. اللهم عظم برهانه وثقل ميزانه وأبرج حجته وارفع في أهل إليين درجته وفي أعلى المقربين منزله. اللهم أحجنا على سنته وتوفنا على ملته واجعلنا من أهل شفاعته واحشرنا في زمرته وأوردنا حوضه واسقنا من كأسه غير خزايا ولا نادمين ولا شاكين ولا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين. آمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأعطيه الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته مع إخوانه النبيين. صلى الله على سيدنا محمد نبي الرحمة وسيد الأمة وعلى أبينا سيدنا آدم وأمنا سيداتنا حواء ومن ولد من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وصل على ملائكتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وعلينا معهم يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد نوره الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار وزين المرسلين
الأخيار وأكرم من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار عدد ما نزل من أول الدنيا إلى آخرها من قطر الأمطار وعدد ما نبت من أول الدنيا إلى آخرها من النبات والأشجار صلاة دائمة بدوام ملك الله الواحد القهار. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تكرم بها مثواه وتشرف بها عقباه وتبلغ بها يوم القيامة مناه ونداه. هذه الصلاة تعظيما لحقك يا سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد حائر الرحمات وميم الملك ودال الدواب السيد الكامل الفاتح الخاتم عدد ما في علمك كائن أو قد كان كلما ذكرك وذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكرك وذكره الغافلون صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك لا منتهى لها دون علمك إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد النبي محمد الذي هو أبهى شموس الهدى نورا وأبهرها وأسير الأنبياء فخرا وأشهرها ونوره أزهر أنوار الأنبياء وأشرفها وأوضحوها وأزكى الخليقة أخلاقا وأطهرها وأكرمها خلقا وأدلوها. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد الذي هو أبهى من القمر التام وأكرم من السحاب المرسلة والبحر الخطم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتأثرت الأوالم بطيب ذكره ورياه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وارحم سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما صليت وباركت وترحمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ملء الدنيا وملء الآخرة وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ملء الدنيا وملء الآخرة وارحم سيدنا محمد وآل سيدنا محمد الدنيا وملء الآخرة واجزي سيدنا محمد وآل سيدنا محمد ملء الدنيا وملء الآخرة وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ملء الدنيا وملء الآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد كما أمرتنا أن نصلي عليه وصل على سيدنا محمد كما ينبغي أن يصلى عليه. اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى ووليك المجتبى وأمينك على وحي السماء. اللهم صل على سيدنا محمد أكرم الأصلاف القائم بالعدل والإنصاف
إنساف المنعوت في سورة الأعراف المنتخب من أصلاب الشراف والبطون الظراف المصفى من مصاص عبد المطلب بن عبد مناف الذي هديت به من الخلاف وبينيت به سبيل الأفاف. اللهم إني أسألك بأفضل ما سأليت اللهم إني أسألك بأفضل مسألتك وبحب أسمائك إليك وأكرمها عليك وبما أمننت علينا بسيدنا محمد نبينا صلى الله عليه وسلم فاستنقذتنا به من الضلالة وأمرتنا بالصلاة عليه وجعلت صلاتنا عليه درجة وكفارة ولطفا ومنا من إعطائك فأدعوك تعظيما لا أمرك واتباعا لوصيتك ومنتجزا لموعودك لما يجب لنبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في أداء حقه قبلنا إذ آمنا به وصدقنا واتبعنا النور الذي أنزل ما هو قلت وقولك الحق إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأمرت العباد بالصلاة على نبيهم فريدة طردتها وأمرتهم بها فنسألك بحلال وهجك ونور عظمتك وبما أوجبت على نفسك المحسنين أن تصلي أنت وملائكتك على سيدنا محمد عبدك ورسولك ونبيك وصفيك وخيارتك من خلقك أفضل ما صليت على أحد من خلقك إنك حميد مجيد. اللهم ارفع رحمته وأكرم مقامه وثقل ميزانه وأبلج حجته وأظهر ملته وأجزل ثوابه وأضي نوره فأدم كرامته وألحق به من ذريته وأهل بيته ما تقر به عينه وأظمه في النبيين الذين خلوا قبله. اللهم اجعل سيدنا محمدا أكثر النبيين تبعا وأكثرهم وزراء وأفضلهم كرامة ونورا وأعلاهم درجة وأفصحهم في الجنة منزلا. اللهم اجعل في السابقين غايته في المنتخبين منزله وفي المقربين داره وفي المصطفين منزله. اللهم اجعله أكرم الأكرمين عندك منزلا وأفضلهم صواما وأقربهم مجلسا وأثبتهم مقاما وأصوبهم كلاما وأنجههم مسألة وأفضلهم لديك نصيبا وأعظمهم فيما عندك رغبة وأنزله في غرفات الفردوس من الدرجات العلى التي لا درجة فوقها. اللهم اجعل سيدنا محمدا أصدق قائل وأنجح سائل وأول شافع وأفضل مشفع وشفعه في أمته بشفاعة يغبطه بها الأولون والآخرون
ميزت عبادك بفصل قضائك، فاجعل سيدنا محمد في الأصدقين قرينا وفي الأحسنين أمنا وفي المهديين سبيلا. اللهم اجعل نبينا لنا فرة، واجعل حوضه لنا موعدا لأولنا وآخرنا. اللهم محشرنا في زمرته، واستأملنا في سنته، وتوفنا على ملته، وأرفنا وجهه، واجعلنا في زمرته وحزبه. اللهم اجمع بيننا وبينه كما آمنا به ولم نره، ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله، وتوردنا حوضه، وتجعلنا من رزقائه مع المنعم عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. وحمد لله رب العالمين. तीसरी चौथाई की ابتداء الربع الثالث. اللهم صل على سيدنا محمد نور الهدى والقائد إلى الخير والداء إلى الرشد، نبي الرحمة وإمام المتقين ورسول رب العالمين. لا نبي بعده كما بلغ رسالتك ونصح لعبادك وتلا آياتك وأقام حدودك ووفى بأهدك وأنفذ حكمك وأمر بطاعتك ونهى عن مأسياتك، ووالى وليك الذي تحب أن توليه، وآذى عدوك الذي تحب أن تعاديه. وصلى الله على سيدنا محمد. اللهم صل على جسده في الأجساد، وعلى روحه في الأرواح، وعلى موقفه في المواقف، وعلى مشهده في المشاهد، وعلى ذكره إذا ذكر. صلاة منا على نبينا. اللهم أبلغه
وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم إني أسألك بحقك العظيم وبحق نوره وجهك الكريم وبحق عرشك العظيم وبحمل كرسيك من عظمتك وجلالك وجمالك وبهائك وقدرتك وسلطانك وبحق أسمائك المخزونة المكنونة التي لم يطلع عليها أحد من خلقك. اللهم وأسألك بالاسم الذي وضعته على الذين فأظلم وعلى النهار فاستنى وعلى السماوات فاستقلت وعلى الأرض فاستقرت وعلى الجبال فأرست وعلى البحار والأودية فجرت وعلى العيون فنبعت وعلى السحاب فأمطرت. وأسألك اللهم بالأسماء المكتوبة في جبهات سيدنا إسرافيل عليه السماوات وبالأسماء المكتوبة في جبهات سيدنا جبرائيل عليه السلام وعلى الملائكة المقربين. وأسألك اللهم بالأسماء المكتوبة حول العرش. وأسألك اللهم بالأسماء المكتوبة حول الكرسي. وأسألك اللهم بالاسم المكتوب على ورق الزيتون. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله.